الثور فر من حظيرة البقر. الثور فر، فثارت العجول في الحظيرة تبكي فرار قائد المسيرة، وشكلت على الأثر محكمة ومؤتمر، فقائل قال قضاء وقدر، وقائل لقد كفر، وقائل إلى سقر، وبعضهم قال امنحوه فرصة أخيرة لعله يعود للحظيرة. وفي ختام المؤتمر تقاسموا مربطه وجمدوا شعيره. وبعد عام وقعت حادثة مثيرة، لم يرجع الثور ولكن ذهبت وراءه الحظيرة.